السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا اليوم غادي نكون مع الفيديو الثالث من فيديوهات سلسلة تعلم برنامج comptabilité informatisé sur le logiciel donc Sage. إذا في هذا الفيديو غادي نشوفوا البارامتراج دي ستركتور كونطابل نيسيسير. إذا في هذا البارامتراج غادي نشوفوا comment créer le plan comptable, comment créer donc les codes journaux, donc à savoir le journal achat, vente, banque, caisse et le journal des opérations diverses. Donc les journaux اللي كنسيزو فيهم les opérations effectuées par l'entreprise. وغادي نشوفوا comment créer les tiers, la liste des tiers de l'entreprise, à savoir donc ses clients et ses fournisseurs. إذا على بركة الله إذا نبداو باللونسمون ديال لو بروغرام ديالنا. دونك البوطون ديماري ونقلبو على الفيشي على الدوسي اللي عندنا فيه لا كونطابيليتي البروغرام ديالنا اللي هو الفيشي دونك سيج كونطابيليتي 100. إذا كيتلونسا لو بروغرام ديالنا. إذا نمشيو نفتحو لو دوسيي كونطابل ديالنا فيشي اوفرير وكنختارو الدوسيي دونك كونطابل ديالنا اوفرير. نحتاجو المود باس كنسيزيو المود باس اوكي. إذا كيتفتح لنا لو دوسيي كونطابل. إذا أول حاجة غادي نبداو بها هي البلان كونطابل. إذا كنمشيو للمني ستركتور بلان كونطابل وكنديرو اجوتي. إذا اجوتي هنايا راه في هذا البروغرام راه كنديروها بربعة ديال الطرق. يا اما كنجيو هنا للمني ايديسيون اجوتي، او لا باغ دو تي نافيغاسيون في هذا ليكون هذا اجوتي، او لا الراكورسي ديال كونترول جي اجوتي، او لا كنديرو بوطون دروا اجوتي ان نوفيل اليمون وكنسيزيو هنايا النيميرو دو كونت و لانتيتولي ديال لو كونت. اذا نعطيو غير دي زيكزامبل دابا. مثلا 1111 كابيتال سوسيال، capital social, donc suivant. Maintenant donc 34 21 clients, donc suivant. 44 11 fournisseurs, donc suivant. 51 61 la caisse 51 41 le BMCE la banque ديالنا le numéro de compte ديالنا BMCE tabulation. Donc هنايا banque BMCE. banque BMCE suivant et ainsi de suite. إذن كنزيدو كاع لا ليست نديرو لا ليست دي كونت اللي كنحتاجو كاملين. فوالا. إذا من بعد ما كنصاوبو البلان كونطابل ديالنا كنمشيو ستركتور كود جورنال.
إذا هنا كنديرو دونك لي جورنال اللي غادي نسيزيو فيهم كنديرو اجوتي غادي نبداو بلو جورنال اشا دونك لو كود ديالو هو ACH l'intitulé ديالو achat. Souhaitez-vous effectuer de la ventilation analytique sur ce journal? غادي نديرو ليه non. Suivant. بالنسبة للنيميروطاسيون دو جورنال achat peut-être manuel ولا continu etc. غادي نديرو continu par journal نديرو suivant. إذن هكا غادي يكون تكريا عندنا لو جورنال achat. إذن نمشيو نختارو من هنايا لو جورنال فونت. إذا بنفس الطريقة دونك نعطيو واحد لو كود ديال VEN l'intitulé ديالو دونك vente la ventilation analytique non suivant continue donc par journal بالنسبة للنيميروطاسيون دونك suivant. إذن حنا كرينا دابا لو جورنال achat et لو جورنال vente. بقى لينا دونك لا بونك ولا كاس. إذن غادي نديروهم في الجورنال دونك تريزوري هادي غادي نديرو فيها لا بونك ولا كاس. إذن بالنسبة لو كود ديال لا بونك ديالنا إذن غادي نديرو BMCE تابيلاسيون. إذن غادي نديرو هنايا بونك BMCE intitulé ديالو بونك BMCE. Ventilation analytique donc non. donc هنا suivant. إذن هنا كنديرو لو كونت دو تريزوري اتاشي. هنا كنكليكي هنايا وكتعطينا لا ليست ديال البلان كونطابل وكنختارو لو نيميرو دو كونت ديال لا بونك. فوالا إذن ها لا ليست هي هادي. إذن غادي نختارو لا بونك ديالنا هو هذا. هنايا en contrepartie donc des règlements enregistrés. Le compte que vous venez donc de rattacher donc à ce journal peut être utilisé en contrepartie donc des règlements enregistrés en concentration etc. nous allons en contrepartie donc des règlements enregistrés. إذن بالنسبة لا بونك كنديرو لي رابروشمون. إذن ما غاديش نديرو هنايا با دو رابروشمون غادي نختارو دونك سور لو كونت دو تريزوري كنديرو دونك سويفون. هنايا لا نيميروطاسيون غادي نخليوها كونتينيو دونك بار جورنال ونديرو سويفون. إذن حنايا كرينا دونك لو كونت بونك ديالنا. نمشيو نرجعو للتريزوري ونكريو دونك لو كونت كاس. إذن كاس إذن غادي نعطيو واحد لو كود ديال فوالا كوم سا باغ إكزومبل. l'intitulé ديالو دونك كاس. الفونتيلاسيون اناليتيك نون سويفون. إذن نختارو لو نيميرو دو كونت هنايا دو تريزوري اللي هو لا كاس. إذن فين هو دونك لا كاس ها هو. En contrepartie donc des règlements غادي نديرو ليه هنايا pas de rapprochement. donc la banque درنا ليه sur le compte de trésorerie sur le compte de contrepartie وهنا غادي نديرو pas de rapprochement suivant. إذن غادي نخليوها continue par journal donc suivant. إذن ندوزو دابا للجينيرال ونكريو واحد لو كونت واحد لو جورنال كنسميوه جورنال des opérations diverses. donc OD opérations diverses. Opérations diverses. Opérations diverses. Ventilation analytique non. Donc suivant. Continue donc par journal. Voilà. إذن هكا غادي نكونو سالينا لا ليست ديال لي جورنال دو سيزي ديالنا. إذن دونك كرينا دونك 5 ديال لي جورنال. عندنا لو جورنال أشا فونت بونك كاس اوبيراسيون ديفيرس. إذن لي زاشا غادي نديروهم في لو جورنال أشا. لي فونت غادي نديروهم في لو جورنال فونت. الريغلومون بار شيك لا بونك. الريغلومون اون اسبيس لا كاس. ولي زوبيراسيون اللي عندهم واحد الكاركتير دونك اكسبسيونيل إذن غادي نديروهم في لو جورنال ديال لي زوبيراسيون ديفيرس. إذا من بعد غادي نمشيو دونك للستركتور
وغادي نديرو بلان تيغ. اذا هنا غادي نزيدو كاع لي كليون ديالنا وكاع لي فورنيسور ديال لونتربريز، وغادي نديروهم كليون باغ كليون. غادي نديرو لا بيرسوناليزاسيون هنا ديال لي كليون ديال لي فورنيسور، حيت في لا كونطابيليتي انفورماتيزي بالنسبه لي كليون لي فورنيسور لي بنك كيخصنا نبيرسوناليزيو دونك لي شوز باش كنديرو واحد لو سويفي بيرسوناليزي دونك بور شاك كليون اي بور شاك فورنيسور. اذا غادي نديرو دونك اجوتي وغادي نعمرو هاد لا بواط دو ديالوغ اللي عندنا هنايا. اذا غادي نشوفو حنا غادي نديرو كليون وغادي نديرو فورنيسور. اذا الكليون الاول غادي نسميوه ملكي. اذا نرجعو للبروغرام ديالنا. اذا هنايا بالنسبه للنيميرو دو كونت ديال الكليون، اذا غادي نختارو دونك هاد يعني 342. غادي نديرو 342 وغادي نزيدو واحد الرمز ملكي باغ اكزومبل. لو تيب ديال هاد لو كونت سي ان كليون، اذا نخليو هنايا كليون. نديرو السميه ديالو لانتيتولي دونك ملكي فوالا. الكلاسمون ديالو اكسيتيرا، هنا لادريس اكسيتيرا. هنايا لو كونت غادي نديرو غير لي زيليمون اللي هما امبورطون. هنايا لو كونت كوليكتيف، اذا غادي نختاروه من هنايا اللي هو كليون. اذا بالنسبه لهنايا الكومبليمون اذا غادي نخليوها بحال هكا. اذا هي ليطراج اوتوماتيك اكسيتيرا. اذا هادشي غادي نخليوه دونك باغ ديفو. اذا غادي نجيو هنايا لو شون ليبر وغادي نختارو دونك لا طاي ديال هاد الكليون، لا طاي ديال لونتربريز ديالو. اذا من هنا اذا مثلا بوتيت اي موين زونتربريز فوالا. نديرو اونطري ونمشيو لاكتيفيتي ديالو، مثلا نختارو لاكتيفيتي ديالو كوميرس نديرو دونك اونطري. اذا هادشي اللي غادي نحتاجو بالنسبه لهاد الكليون ديالنا. اذا فوالا. اذا هنايا نرجعو نفيناليزيو نشوفو واش كنا فيناليزي. دونك هنايا لو شون ليبر عندنا فيه هادي دونك كومبليمون. اذا ها هو لو كونت راتاشي بالنسبه للتراج. اذا هادشي اللي غادي نحتاجو. اذا غادي نديرو اجوتي باش يتاجوتي لينا هاد الكليون فوالا اجوتي. اذا حنا كرينا واحد كليون. بنفس الطريقه غادي نكريو كاع لي كليون ديالنا، وبنفس الطريقه غادي نكريو كاع لي فورنيسور ديالنا. اذا غادي نختاروا واحد الفورنيسور اللي غادي نسميوه حداد فوالا. اذا نرجعوا للبروغرام ديالنا. اذا غادي نديرو 441 اش ادي. بالنسبه للحداد ماشي كليون، اذا فورنيسور. اذا نختار فورنيسور نديرو لانتيتولي ديالو دونك حداد فوالا. نديرو لو نيميرو ديال لو كونت كوليكتيف. كونت كوليكتيف هنايا حداد سي ان فورنيسور. اذا نجيو هنايا الكومبليمون. اذا ها لو كونت راتاشي هو فورنيسور. دونك ليطراج دونك هنايا اوتوماتيك. شون ليبر غادي نختارو دونك لا تاي دونك باغ اكزومبل غروند. نديرو اونطري لاكتيفيتي مثلا دونك كوميرس ولا سيرفيس دونك كوميرس اونطري. وهاد لي زوطخ شون كنخليوهم هكا باغ ديفو، يعني كنديرو ليسونسيال ونديرو اجوتي. اذا بهاد الطريقه غادي نكريو كاع لي كليون ديالنا وكاع لي فورنيسور ديالنا. اذا هكا غادي نكونوا سالينا الفيديو الثالث ديالنا.
غادي نديرو ان ريكابيتولاسيون داكشي اللي شفنا في الفيديو ديالنا. إذن شفنا كيفاش نديرو هذاك البارامتراج ديال لي ستركتور كونطابل اللي شفنا فيه comment créer donc le plan comptable, comment créer donc les codes journaux et comment créer le plan tiers, c'est-à-dire les clients et les fournisseurs de l'entreprise ديالنا.